السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم، أثاث ثقة toujours كاين جديد، وتواصلوا معنا خوتنا دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم صالون كناري كما راكم تشوفوا فيه خوتي، ست بلايص، يعني فيه fauteuil تاع une place كما راكم تشوفوا فيه خوتي، بزاف شباب، coupe تاعو بزاف شباب. فيه banquette تاع 3 places خاوتنا، كيف كيف coupe تاعو بزاف شابه. وفيه banquette تاع deux places خاوتنا، هاهم قعدوا معنا نوصف لكم الصالون هذا خاوتنا. الصالون هذا فيه les pieds تاعو في ال hêtre خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، السوق تاعو كاع بال hêtre، toujours كاين جديد خاوتنا. فيه القاعدة تاعو des 30، فيه les accoudoirs للداخل خاوتنا. كاين بزاف اللي يقول لك هذا محسوب démontable، هو لا لا، ما يتنحاش، fixé. tissu تاعو بزاف شباب، finition تاعو ما شاء الله، جاي dégradé تحت، الخياطة تاعو finition ما شاء الله، bien fini خاوتنا. كيما وعدناكم عند اثاث ثقة تلقاو الصحة وتلقاو finition. Bon، قعدوا trois places تاعو لي كيف كيف، finition تاعو بزاف شابه، الخياطة تاعو مخيط مليح، fixé toujours ما يتنحاوش. نزيدو نروحو une place، une place خاوتنا كيف كيف، les pieds تاعو في ال hêtre، السوق تاعو من تحت كامل في ال hêtre خاوتنا. في قاعدة ما شاء الله، finition تاعو ما شاء الله، toujours نخلو هادية 20 سنتيمتر ال accoudoir لداخل. نوريكم les couleurs اللي فيه خاوتنا، تفضلوا معنا. كاين هذا مايا، les couleurs تاعو بزاف شابين. كاين سولو اللي راكم قريب تحفظوا les gammes تاعنا، بزاف شابين. وكاين الانزو، انزو خاوتنا ما شاء الله فيها les couleurs بزاف شابين خاوتنا. كيما وعدناكم في اثاث ثقة، ردوا بالكم ال copie، ال copie هذا خاوتنا راه داير حاله في السوق خاوتنا. السعر تاع صالون كناري هذا يواسي 11 مليون و800 خاوتنا. حنا عندنا la garantie في الصالون، يعني la garantie في الصالون يتقطع لك في دارك، يقطعوا لك دراري، حنا نجيو ريكيبيريوه خاوتنا. والقماش هذا يا خاوتنا حنا اللي رانا جبنوه، كاين سونو، كاين مايا، وكاين انزو. هذا خاوتنا هاد ال tissu كامل تاعنا، يعني ردوا بالكم في الصالون copie راه داير حاله خاوتنا. وكما يقول لكم يعطيكم الصحة المشاهدة، وما تنساوش les j'aime و les commentaires وابونيونا في اليوتيوب. وصحة عيدكم وعيدكم مبارك، وغفر الله لنا ولكم، نعقب العام الجاي ان شاء الله. سلام.